عندنا ضيف جميل هنا اسمه ليندا، اسمها ليندا. ضيفة جميلة، قطة مؤنثة محتاجة إلى زوج. طبعا زوجها ليو متجوزاها، بس هي للأسف زوجها ليو عنده شهوة جنسية ضعيفة. فده إعلان علني، أي حد عنده قط ذكر يبعت قط ذكر ده لليندا عشان يتجوزها. فيلسوف الفرنسي ريني ديكارت بيقول لك كلام مهم وخطير جدا، مهم جدا عن الحيوانات. بيقول لك الحيوانات هي كائنات أدنى رتبة من البشر، وهي كائنات ثانوية. ممتاز. قال لك إن هي عاملة زي الآلات بالظبط، آلات، مجرد آلات عايشة معانا، إحنا بنتعامل معاها، وحتى لو هي أظهرت بعض الشفقة وبعض الألم، إلا إنها تبقى كآلات ليس لها أي قيمة في وجود الإنسان. ده وجهة نظر ريني ديكارت. يجي بعدها الفيلسوف الألماني إيمانويل كانت بيقول لك كلام خطير جدا. هو أقل رتبة وأقل قسوة على الحيوانات، ولكنه يبقى عنده مقولة مهمة جدا، ألا وهي إن الحيوانات هي في الأساس كائنات دنيا وثانوية زي ريني ديكارت، ولكنها ده وجهة نظر إيمانويل كانت، ولكنها ولكننا يجب أن لا نتعامل معها بقسوة، لأن تلك القسوة سوف تنتقل إلى الجانب الآخر من البشرية. يعني احنا لو تعاملنا مع الحيوانات بقسوة وبلا إنسانية أو بلا حيوانية، القسوة دي تنتقل عن طريق تطبيقها على الحيوانات، هتنتقل إلى البشر. يعني احنا لو عملنا حيوانات بقسوة، قسوتنا دي هتتنقل للبشر. ده كده وجهة نظر الفيلسوفين ريني ديكارت ومانويل كانت. صديقي العزيز، متنساش كوبايه الشاي او القهوه اللي انت تعملها، عشان كوبايه الشاي والقهوه دي خطيره جدا وضروريه جدا في فهمنا لعمليه ومساله الحيوانات بشكل عام. حضر مشروبك المفضل وكمل الفيديو. فيثاغورس فيلسوف